يهبن برعوص، يهبن برعوص دايم طيب وطبع وطيب اماره. يهبن برعوص من هل الردات علو اهل الفعايل والجساره. هالمدايح كلها من دار ترى رحنا لشارح، من كثر ما تفتخر فيها المدايح والجزالي. ليلته من نورها كرها ضحى العيد ونهاره، فارق فيها السعد ما هو مثل كل الليالي. محفله من طيب راسه كلبونا في انتظاره، الكريم اللي مع الرب من عمامه من خواره. مرحبا في حفل من هو شاب الضيفان ناره، مرحبا على الشحم والبن في صفر الدلال. انت يا بن مجعد اللي حايز النعم بجداره، من كثيرين الفعول ومن كريمين السبالي. عادتك دايم على ضيفانك تسوق البشارة، عادة ما توجد الا في عزيزين الخصال. يكفي انك مع رجال الطيب معرفتك تجارة، كلني يقوله يا بندر ماني اقوله لحالي. الناس المشعل ومشعل قمة المجد وقاره، صيتها اللي معتلي روس المنيفات الطوالي. محزم من عاد بقع غارة في سد غارة، هكذا الرجل الشجاع وهكذا الرجل المثالي. يا سليل المقعد الطايله واهل الصدارة، لا بهتنا مسعى مر الزمان اول وتالي. يهبن برعوص دايم لاعتزاز بمجاره، ما شبك درب الرذيله لا سرى مسراه زالي. يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره، ما تردى في رفيق ولا تردى في موالي. يهبن برعوص، يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره. يهبن برعوص من هل الردات علو اهل الفعايل والجساره. يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره، ما تردى في رفيق ولا تردى في موالي. المراعصه كل من هو مبلج فراسه نعاره، لا اعتزا يقدم لصعبة الامور ولا يبالي. من هل الردات علو اهل الفعايل والجساره، صيتهم في حاضر الدنيا والازمان الخوالي. صيتهم في حاضر الدنيا والازمان الخوالي. العبية الخوال اللي اسمها يزيد افتخاره، عزوه يجمل فعلها للبعيد وللموالي. انتم امطروا فعلكم له مكانه واعتباره، من يعادكم يبشر من فعلكم بالزوالي. ثابتا تاريخها من فعلها صعب اختصاره، ايه حمران النواظر صيتها مقدر وعالي. ايه حمران النواظر صيتها مقدر وعالي. المدايح كلها من دار ترى رحنا لشارح، من كثر ما تفتخر فيها المدايح والجزالي. ليلته من نورها كرها ضحى العيد ونهاره، فارق فيها السعد ما هو مثل كل الليالي. محفله من طيب راسه كلبونا بانتظاره، الكريم اللي مع الرب من عمامه من خواره. لكل جديد وحصري في عالم الزفات والقصائد الشعرية. 05 02 17 66 46. لليلة متسعة. يكفي انك مع رجال الطيب معرفتك تجارة، كلني يقوله يا بندر ماني اقوله لحالي. الناس المشعل ومشعل قمة المجد وقاره، صيتها اللي معتلي روس المنيفات الطوالي. محزم من عاد بقع غارة في سد غارة، هكذا الرجل الشجاع وهكذا الرجل المثالي. يا سليل المقعد الطايله واهل الصدارة، لا بهتنا مسعى مر الزمان اول وتالي. يهبن برعوص دايم لاعتزاز بمجاره، ما شبك درب الرذيله لا سرى مسراه زالي. يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره، ما تردى في رفيق ولا تردى في موالي. يهبن برعوص، يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره. يهبن برعوص من هل الردات علو اهل الفعايل والجساره. يهبن برعوص دايم طيب طبع وطيب اماره، ما تردى في رفيق ولا تردى في موالي. المراعصه كل من هو مبلج فراسه نعاره، لا اعتزا يقدم لصعبة الامور ولا يبالي. من هل الردات علو اهل الفعايل والجساره. بيته.